وكان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا شيء سفا وحيد ليه أنا في لان هذا كسي صعدة إن شاء الله دونتي ومسي صعدة وحن تانكي أسمينا يا مركو رن أهانتي قبل ولا شيء أيان حرسي عيسى لدها لكن حياة عيسى ما المركز لدها إقرار لي هذا أيان عيسى سيد نك سيد جيا أو لده روحي أحمد وقرنيا مركا روح أحمد تانكي وكليها قلبي جاي فرتي قرينا قرحة بدن روتي أهانا تذكر في لاد كان قوين إلى كير تانكي وان أرنيا دد وحان هلي وانا عكسن ما دام أكو سوت الجلين إن عن ضد إتعال إيه كبرنيا لأن أنا وح هيد مجاملة وح إن مال ما أرتي أنا ضد كأقون سكت جوا قلبي أذيك بنسمي لكن ضد صومالي أردن كل يوم حد ويدقو بهن عنيني جالي دبوت لان أقول أهان إقاب الشيء شعبك في ريفيلان ضمرك كل جود وأم هاد نقايا ولا شيء آمين وخير الله بسيو آمين آمين تكرة تكرة كم قاعد يرتاح هاي أنا تكرة تكرة وتكرة تكر مركا كل جين وإذا مهد العلنية محل أورنجري وحن ربعنا السويدن tomorrow morning كي بنجوجين السويدن هدو إله إدمو سلمركن وحن تجينا عاصمة اللبان إيدهان تنبوري وحن جوجي يا ساعة معينة وحن مودينا جوجي هذه قصيدة طبعا ساعة ضوضة كلك بعد إنه وانكتجي لأنه ضد بضم بان أن ألعبته وذا delivery أم بعد جي وأنا كتجي because أنا ضد بضم بان ويرتوا حكوا إير بليز حدي عاد هين ضد بضم السوق الشيء لأن time ما هيستو قف important إيه أو رير نوي أبان أسمع وحن لي هاي جمعة هي سبت أي لبعض المعلومات بيسي مركان وإنا important لبعض المعلومات إيه تهاي وحن أصعد أن معا قبر ولا شيء يظل يقابل رير نوروي مركب كل يوم وايد السلامي هدي عاد أركتان إن عن mistakes مي أما وح ضد كأباهين عن قلدي إنك كسوي قلها اللي كرائي وأنا عاي وأفهمين أي سجرين مدة لبعض نحاربا ضد كدليفر قسمي وحي كل صو حريرين ولا شيء أيان عيسى أو إني مجالنا الفيلا دقلت أدرس كذا وهراء وسقر مر لبعض يمر سد حد ما أفراد وما شيء جيا طبعا كبشة على عفتها كإيمان يساعد إله إدمو يلا وحين نقول نسالسليك محل رجلا لبكم بني وأما صدح كم بني قلوك وباهن ويت لوس كي بيوتك وحل قلوك وباهن تمها يو على عفتها عن إدين بالقاعدة وأنا عن ليها إدين ليها مجع والإيمان يلينا يلينا وجوني مركع إن شاء الله كاسك لصو حرير سا وأنا مه سنتين كوريجان قروح badan baa lay qaabilay wax idin leeyahay ila daawada walaalyaashay kulligiin waa mahaysantiin idin leeyahay waa kulligiin waa mahaysantiin idin leeyahay saas wax idin leeyahay qalbad weyn baa lay qaabilay thank you